الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نحاول في هذه الدقائق أن نبين الشروط الواجب توافرها للقول بصحة التداول في الفوركس. من المعروف أن التداول في الفوركس أي أزواج العملات مبني على المقامرة وليست المضاربة، حيث يتم الرهان على ارتفاع الأسعار وانخفاضها مع عدم وجود نقود حقيقية، فالعقد في حد ذاته عقد سوري، إذ الصفقات تعقد على مبالغ ليست حقيقية، كما أن الوسيط وهو منصة التداول لا تمتلك حقيقة المبالغ التي تقرضها للعميل كرافعة مالية، وما تقوم به من إقراض ما هو إلا مجرد التزام على الوسيط وليس نقدا حقيقيا، ومن ثم فلا يتمكن العميل من سحبه أو الانتفاع به في غير المضاربة في أزواج العملات على هذه المنصة، وذلك لأن الوسيط يدرك تماما أن الذين يتداولون أو يضاربون في بورصة العملات لا يقصدون العملة لذاتها، وإنما يتداولون العملات بالأرقام قيديا فيما بينهم للاستفادة من فروق الأسعار، ومن ثم فليس ثمة تسلم أو تسليم فعلي للعملات. لذلك عند التخارج يسحب المتداول العملة من نفس جنسها الذي اشترك به، لو اشترك أو ضرب بدولار يسحبه بدولار، مع أنه قد يكون ضرب على اليورو. كما أن المضاربة في الفوركس تكون بالمارجن أو الهامش، والذي يعني أن يدفع المشتري جزءا يسيرا من قيمة ما يرغب في شرائه مقابل رافعة مالية يتعهد بها الوسيط على سبيل الإقراض، على أن تبقى العقود المشتراه لدى الوسيط رهنا بمبلغ القرض. كما أنه يشترط على العميل أن يكون شراء العملات وبيعها عن طريقه هو. كما أن التداول في الفوركس يشتمل على الربا الصريح المتمثل في الزيادة على مبلغ القرض على شكل الفوائد المسماة برسوم التبييت، وهي الفائدة المشروطة على المستثمر إذا لم يتصرف ويغلق الصفقة في نفس يوم الصفقة، والتي قد تكون نسبة مئوية من القرض أو مبلغا مقطوعا به. كما أن المتداول في الفوركس والتداول فيه يشتمل على الكثير من العقود المحرمة كعقود الخيارات الثنائية وعقود المستقبليات. لذلك إن أردنا أن تكون المضاربة في الفوركس حلالا لابد من بعض الضوابط والشروط. يمكن إجمال هذه الضوابط فيما يلي: أولا، أن يكون البيع والشراء بمقدار رأس المال الحقيقي المملوك للشخص أو المنظمة التي تضارب، فلا يلجأ المضارب إلى الاقتراض ليشتري أو ما يعرف بالرافعة المالية. ثانيا، أن يتحقق التقابض بين المتبايعين دون تأخير في مجلس العقد ضمن المتعارف عليه في مسألة التقابض ولو حكميا بضوابطه. ثالثا، أن يتمكن المضارب من التصرف بالعملة أو العملات التي اشتراها كما يتصرف المالك في ملكه دون تأخير أو شروط من المنصة أو الشركة. رابعا، إذا كانت المضاربة في المعادن النفيسة كالذهب أو الفضة فلا بد من التقابض في المجلس والتماثل في الوزن، وكذلك العملات إن كانت من نفس الجنس. أما إن كانت من أجناس مختلفة كذهب بفضة أو دينار بدولار أو دولار بجنيه استرليني فلا يشترط التماثل لكن يشترط التقابض. خامسا، أن تكون المضاربة والعقود على أعيان مباحة فلا يجوز الاتجار في المحرمات. سادسا، ألا تكون التجارة في عملة منعتها الدولة لمصلحة محققة معلومة، لأن الدولة تنظر إلى مثل هذه القضايا بمنظار الصالح العام، وهم يرون ما لا يرى الأفراد. فإذا كانت التجارة في أسواق الفوركس والعملات منضبطة بالضوابط السابقة فلا مانع منها شرعا، وإذا تخلف شرط أو أكثر من هذه الشروط حرم التعامل فيها. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله وأمنه، مع وعد بلقاء متجدد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.